الو، ازيك يا البشير؟ يا اخي والله اقسم بالله نحن قرفنا منك وقرفنا من يومك ذاته. يا اخي الكلام ده ما ممكن ذاته يا عمر البشير. يا اخي نحن هنا في المترة، نحن فوق يا اخي في دوران. ايوه يا اخي البابور اول شيء مشوار بعيد، دايرين عربية يا هليكوبتر، شوف لنا هليكوبتر عشان نجيب المترة. لا انت شوف لنا خلاص، نحن نفرين. انا معاي، ايوه معاي قاسم، ايوه بسنة بلاك. شوف لنا هليكوبتر، ما انت شوف لنا هليكوبتر، اعقد لنا، اعقد لنا اثنين بس، جيب لنا هنا في البابور. يا اخي حتى الاسبوع الجاي قالوا بكري محمد صالح ولا مين قالوا جاي هنا الحفيد، ارسل مع بكري هنا، ارسل لك معه 5 جوال سكر، كم جوال دقيق كده ورز وكم جركان الزيت. يا اخي الظروف بقى صعب يا اخي، يا اخي جركان الزيت هنا عندنا بكم انت قايل؟ الجنوان بتاع الزيت انت عارفه هنا بكم؟ يا اخي عامل 110، الجنوان الواحد ب 110، يعني ان كده انه الواحد ياكل يشرب كيف؟ يا اخي كل يشرب كده ما حاجة احنا يا البشير والله. انت علي عثمان، ايه يا اخي اسمعني، ايه اسمعني، انت اسمع، ايه اسمع انت، والله انا اسمع، انا اسمع كلامك انا، ايه اسمعني. علي ده، علي عثمان ده، علي ده والله المفروض شفته بديه طلقه. ايوه طلقه علي يا اخي، لو ما علي شنو يا اخي؟ والله يا البشير لو ما علي عثمان ده، ها، والحكومة بتاع الولاية الشمالية دي لو ما كان حكومة جزمه، حكومة كلب، جنس كلب، والله نحن كان بقينا في جنة. يا اخي نحن والله الواحد فينا يزرع 6 شهور، 6 شهور الواحد فينا زي الضفدع جوا المويه. يا اخي في النهاية شوال الشمال يقع ب 250، شوال القمح ب 70، يا اخي نحن جايبينه من وين يعني؟ انت عارف برميل الجاز بكم هنا عندنا؟ لا من يصل البابور حقنا بيعمل 270، يعني البرميل ده احتمال يمشي معاك 4 يوم 5 يوم. يا ولد بشير الكلام ده كده ما كويس. يا اخي كيلو اللحمة ب 20. احنا ما دايرين نستغنى منك والله. يا اخي برضه بعد ده كل الواحد فينا ما داير يستغنى منك يا بشير، لكن الناس اللي بتحت تحت طفشهم يا اخي. عندك الوالي جريدة جبت له فتح خليل ولا مين ده؟ يا اخي ده والله يوم معزوم ملوحه في البانجليت، يوم معزوم ذبيحة في السليم، يوم ما عارف في الجولد، يوم ما عارف في عكس، يوم ما عارف في فروج، اهنطط، ده ما كلام. ايوه يا اخي طير لنا زول فتح خليل نشيله وعلى حداري مرغني صالح. ايوه مرغني صالح نجيبه. يا اخي ما يقول يا اخي اسمعني، اسمعني انت يا عمر يا بشير، اسمعني انت كلامنا انا حتنفذه، نفذه، ما حد نفذه، المهم طلباتي ليه نفذه ليه؟ انا احنا الشتاء ده بدا والله العظيم اها جون تري سكر ما عندنا، جون تري زيت ما في، وقاعدين فوق والله اقسم بالله الغدا فول، الفول ده امسك منه في الغدا، في الناس بيضربوا الناس قاعدين نتغدى بيهم. يا اخي قاعدين في طول خراب، انت ما ترسل لنا غرفة متحرك كده زينكو بتاع حاجات كده ونزل منه. ايوه وداري خرطوش، ايوه بندقية كده يعني نضرب بيه البوك بوك والقماري كرنجله وقرمل هنا راقد هبل. ها والله العظيم ترى. ايوه انا في قالوا هنا ده جاي بكري محمد صالح ده قالوا جاي هنا للحجة، قالوا الاسبوع الجاي رسل معه 5 جوال سكر و5 جركان الزيت و5 جركان برز و5 جوال دقيق، ورسل لنا شوية مصاريف زي 10 طاهر مليون كده الواحد يتمصرف بيه. يا عمر البشير انا كان نطلب منك طلب كمان يا اخي، انا اتكلم مع الجماعة بالله يحول لي رصيد ب 100,000. يا سلام عليك يا اخي، تسكت وداد جنبك، سلم بالله، تحياتنا لهم. هاي قول خليل، ايوه بس خليل الله يبارك فيك، ايش كلام قول لك بس. يلا يا البشير ما نستغنى، المهم انا يومين 3 كده بدق عليك يعني. الله يبارك فيك يا اخي. هيعمل لك مسكون يعني، ما 100,000 ريال دوب الواحد بيتكلم مع اصحابه ومع الذي منه كده وبينتهي. الله يفتح عليك، الله يبارك فيك، الله يسلمك يا البشير، الله يبارك فيك، الله يحييك يا البشير. ايوه بس زي ما قلت لك، عليك اشوف لك هليكوبتر ولا طيارة قديم كده خرده سافر بلاد تجيب لنا خبر. ايوه نافع ذاته ما دارين. ايوه كلهم يلا. الله يبارك فيك، الله يسلمك يا اخي، الله يحييك، الله يسلمك، الله يبارك فيك.